Hi everyone, hi beauty, j'espère que vous allez tous super bien. في الفيديو اليوم باش نحكي لكم على 5 produits cheveux qui ont complètement changé ma vie. باش نعمل لكم زادا review على les produits نتاع جيزو. لميت لكم كل شيء dans une vidéo و c'est tout. Si vous êtes intéressé, اقعدوا معايا. Donc je commence par le premier produit qui m'a beaucoup aidé في ال récupération نتاع شعري واللي هو هذايا. C'est un masque من la marque Pantene اللي هي l'une de mes marques préférées في الشعر. وهذيا من ال gamme تاعهم Pro-V، معمول هكايا بالكيراتين اللي هي تعاون برشا على ال reconstruction تاع الشعر. Tout عليه هو déjà اللي à partir de 6 mois تولي تشوف un résultat. انا perso تبعت الكلام نتاعهم وهذاك شنو اللي عملت. Par contre، قبل ما نبدا نستعمل le masque هذايا قسيت complètement على l'utilisation تاع اي produit quelconque نتاع Pantene. وقت اللي رجعت نستعمل في ال hair mask هذايا شعري تفاعل معناها مع ال produit هذايا. Déjà ثاني حكه نشريها و presque معناها توفى. حاجه بركه، وقت اللي تستعملوه عمركم ما تحطوه في ال niveau نتاع les racines، ديما تحطوه juste في ال niveau نتاع les pointes، معناها les parties اللي نتوما تحبوا تصلحوهم. الريحه نتاعو بنينه، يخلي لكم هكايا texture نتاع شعركم كاينها fluffy، كاينو هكايا خفيف mais en même temps volumineux، ويعطي هكايا زادا شويه une certaine brillance، معناها تراوها automatiquement بعد ما تخرجوا من الدوش وتشيحوا شعركم. حاجه اخرى انا تعجبني برشا في ال produit هذايا هو وقت اللي je l'applique في معناها les pointes نتاعي وكل، يعاوني برشا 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 باش شعري ما يتخبلش، خاطر انا عندي les cheveux fins هكايا وفيسع فيسع معناها يتخبلوا في بعضهم وكل. Le second produit واللي هو مش اول مره نحكي لكم عليه، اللي هو هذايا نتاع واو، موجود في les maisons de coiffure كل. هذايا en fait اول حاجه يعملها اللي هو يعطيك volume. تعملوا هكاكا مره في الشهر بعد 4 5 غسلات هكاكا. هذايا زادا كيف كيف ما يتحطش directement على les racines، يتحط هكايا شويه genre 2 3 سنتيمتر بعد ال racines وكل، وتحطو carrément على شعرك الكل. الحاجه الثانيه هو اللي يخلي لك شعرك كاينو مطلوق. Donc فما مرات بالحق وين t'as vraiment pas besoin d'utiliser معناها une plaque ولا حاجه، خاطر كي تحطو هو déjà على les mèches نتاعك الكلهم ومن بعد تشيح بالسيشوار وتعمل هكايا كيما une sorte de coup de peigne، déjà شعرك يبدا مطلوق ويبدا مجبود ويبدا محليه، معناها كلي vraiment تحسو هكا محليه. والحاجه الاخرى هو اللي بالحق il protège contre l'humidité، surtout اللي احنا تويكا داخلين بشويه بشويه في الربيع ومن بعد في الصيف وكل شيء. Donc كان اللي نتوما زادا تحبوا اللي شعركم يبدا هكايا raide ويبدا naturel وتنقصوا surtout من l'utilisation تاع ال plaque وكل شيء، ننصحكم vraiment بيه. معناها مش اول مره نحكي لكم عليه ونستعمل فيه ديما، وبالحق c'est l'un des produits اللي محليهم وعطيني un effet اللي محليه و je suis très satisfaite. Le troisième produit qui a vraiment bouleversé ma vie واللي هو ال shampoing sec. قبل ديما ما حبيتش نستعمل الحاجات هذوما خاطر خفت شويه من les produits chimiques اللي فيهم، surtout اللي لازم تحطهم معناها directement على niveau نتاع les racines. قريت عليه على الانترنت، entre-temps جربته كل شيء. وللبنات اللي شعرهم يزيد في ساعة كيفي انا، معناها au bout de 3 4 jours وكل، هذايا احسن حاجه واحد يستعملها في حياته، surtout كان اللي عندك هكايا un date à la dernière minute ولا un shooting à la dernière minute، de préférence يكون عندك un shampoing sec. الريحه نتاعو ياسر بنينه، بالحق يعمل volume مش normal. انا كي شعري زايد بالحق يولي raide اكثر من اللازم، معناها كلي vraiment تحسوا ساعات هكايا كاينو لاصق ولا كيفاه. Déjà استعملته لكم مره في l'un de mes vlogs récents وشفتوا le résultat معايا كيفاه. انا ديما نشري la marque Batiste خاطر في المانيا وفي UK هي numéro 1، ديما موجودين، ديما يعملوا عليهم les tests ويقول لك اللي راهو هذاك من احسن الوحود وكل. Mais sinon هذايا déjà il est très efficace و it's a life savior. Je passe تويكا le quatrième produit واللي هو le laque هذايا من عند سايوس. En général في les laques ديما نشري soit Taft soit Got2b، خاطر هذوما اكثر les marques اللي تراهم ديما في التلفزه ويعملوا عليهم publicité. ال packaging زادا نتاعهم ياسر مزيان وكل. Mais عملناو في الصيف، مشيت بحذا جاني صاحبتي وحبينا نعملو هكايا shooting. Donc وقت اللي قاعدين نحضروا في رواحنا وعملنا شعرنا bouclé وكل، elle a proposé باش تعمل لي laque في شعري باش هكاكا يشد لي الوقت كله نتاع ال shooting. جابت ال laque هذايا بالضبط وعملته لي في شعري، وانا وقتها ما صدقتش خاطر tout simplement كاينها ما عملت لي حتى شيء في شعري، mais شعري بالضبط كايني تو تو مازلت كي قديته بال boucleur. شد غاديكا كاينو naturel، كاينو 100% naturel، معناها ما تنجمش تشوف حتى trace نتاع laque، ماهوش يابس، ماهوش هكا اللي لاصق في بعضه، ماهوش لي جملة جملة جمله. معناها vraiment les boucles نتاعي étaient tellement naturelles ومحليهم. وقالت لي هي هذايا le dupe نتاع GHD اللي هو من احسن les marques زادا كيف كيف les hair spray وال hair products وكل شيء. déjà فما الفيديو هذايا وقت اللي عملت هكايا مكياج اخضر وكل، استعملته معناها في شعري. les boucles نتاعي هكايا كاينهم معمولين juste ب Babyliss، كايني مانيش عامله جملة laque وكل، و vraiment خلالي معناها une texture ياسر ياسر محليها تهبل بالحق، il est très très efficace. و voilà le cinquième et dernier produit اللي بالحق طيارة طيارة وفرحانه بيه على الاخر على الاخر ومانيش وحدي عليا زاده، هو هذايا نتاع Gisou. وهوني جينا لل review، نحكي لكم زاده على الماسك. اول impression تاعي على زيت هذايا هو اللي محليه قداش خفيف على الشعر. انا personnellement مستانسه بالزيوت اللي بيهم في ال droguerie، كيما par exemple نتاع Balea والا le sérum Evital نتاع L'Oréal اللي زاده حكيت لكم عليه قبل وكل. هذوما ياسر طيارة اما يخليو trace اللي انت عملت زيت في شعرك. هذايا alors là الجملة كاينك ماكش عامله حتى شيء. l'effet نتاعو كيا شوية كيما laque اللي وريته لكم قبيله، تحس معناها هكا عندك ريحه بنينه في شعرك، عندك une certaine brillance في شعرك، mais تحس اللي شعرك خفيف ماهوش مزيت، ما فيش زيت. ترى كيفاه معناها vraiment c'est un feeling اللي عمري ما حسيته قبل كي نستعمل معناها اي زيت ولا سيروم تاع marque اخرى. نسخايل فيه معناها une huile كيما اي سيروم، ولا معناها ما تصورتيش اللي هي هكايا جملة جملة جمله. packaging نتاعها ياسر مزيان، ال quantité 100 مليلتر تبارك الله برشا، ونتصورها باش تشدني بالقدا بالقدا. منعرفش نجمو تشوفوا ولا لا، معناها pratiquement نستعمل فيه هنا كل 3-4 ايام وناخذ معناها بالقدا، مش juste شوية كهو. و en plus مانيش نستعمل فيه وحدي، عليا يستعمل فيه معايا. الحجامة في المانيا مسكرين puisque عندنا lockdown، وهو رجع تويكا يعمل ال hair styling نتاعو كي بسيشوار ودرا شنو القصة هكا بالطويلي et cetera. ووقت اللي حكيت له عليه وقلت له راهو باش يعجبك، راهو ماهوش باش يخلي لك شعرك كاينو مزيت وكل، من الاول il a beaucoup hésité، mais توا ولا pratiquement يستعمل فيه معايا، معناها à chaque fois يغسل شعره هو زاده. je suis très satisfaite من ال produit نتاعها هذايا، وبالحق je suis très fière d'elle زاده، surtout اللي انا I'm a big fan نتاع نيجين. en ce qui concerne ال masque نتاعها استعملته كان ثلاثة مرات كهو، ما نحبوش لي فيسا فيسا يوفا. en fait حسيته هكا شوية كاينو masque home made ولا كيفاه، معناها ماهوش ما تحسوش chimique، تنجم تحطو في ال niveau نتاع les racines مش juste في les pointes كهو. معناها بالحق كيما قلت لكم تحسو home made. ال feeling نتاع الشعر بعد ما تغسلو بهذيا هو بالضبط كيما ال feeling كيما تغسل بهذيا. الريحة نتاعو كيا gentle، le packaging نتاعها ياسر محلاه. je suis très très contente معناها d'avoir ces produits. ما حسيتش اللي عليا كي هدالي ال cadeau هذايا لوح فلوسه، بالعكس معناها تحسوا it worth the money. donc voilà beauties، هذه هي الفيديو نتاعنا نتاع اليوم. j'espère اللي عجبتكم و surtout اللي elle va vous inspirer. كان عجبتكم الفيديو خليو لي thumbs up. كان مازلتوا تحبوا تزيدوا تشوفوا حاجات اخرين على الشعر كيما DIY hair mask والا d'autres produits نحكي لكم عليهم ولا اي حاجة كيف كيف، خليو لي thumbs up والا un commentaire sous la vidéo، je serai très ravie de lire vos feedbacks، ولا كان عندكم اي suggestion ولا اي حاجه. نحبكم برشا ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاية. bye bye.